منو قال لك لهمود يجي بس للصغار؟ لهمود كان بشر مثلنا، كان يسوي سحر. الناس سوت كانت تتحذر، تريده يطلع من قريتهم. ناس قالت لهمود مات بالكوم، ناس قالت لا، استخدم السحر مالته وطلع. وين يروح؟ ما حد يدري. عندي تحية صح. اسمك؟ مار ثجيل حمود سيدي. ماهر؟ نعم سيدي. انت مكتوب هناك كنت على القلم. نعم سيدي. تقدر تقول لي ليش انقلت او ليش تعاقبت؟ سيد الضابط هناك بالوحدة قطعت بالكتابة وعاقبني. اي بس الحرف كان كلش مو مكانه. هذا اني بعد ما تحتاجه. الاقلام بعد ما تحتاجها. نعم سيدي. روح للمتجر حتى يسلموك سلاح. ان شاء الله سيدي، ان شاء الله. انا اظن سيدي اكو حالة لازم تجي تشوفها. لا اله الا الله. من اللي قال؟ سيدي انا ما اعرف، شفتهم متجمعين وجيت اركض، ما اعرف شو الموضوع. شنو كان مريض؟ لا سيد، هذا صاحبي انا اعرفه كل شيء ما اصلا، حتى كنا نخاف من شاقي لانه كان كلش قوي. ما حد قال لي منو لقاه. سيدي انا لقيته يون وفاتح عيونه، حسبالي بيصرع. لما رحت صحت لابو الطبابه ورجعت لقيناه ميت. ابو الطبابه وين؟ نعم سيدي. شنو هذا كان بيه صراع؟ لا سيدي، بس بكل الأحوال هنا ما راح نقدر نعرف شنو السبب، لازم نحول على الطب العدلي. زين، كملوا الإجراءات ونقلوا للطب العدلي. حاضر سيدي. لا اله الا الله. يلا ايدك يا ايدك، يلا يلا يلا.